السلام عليكم، اهلا بكم في فيديو جديد. النهارده هنتكلم عن 3 مواضيع مختلفه. الموضوع الاول وهو هل الاوتوكاد افضل ام الريفت؟ الصراحه السؤال ده انا لما كنت بشوفه في الاول كنت بستغرب، يعني ليه السؤال ده؟ ما فيش تعارض بين الاثنين. وبعدين لما اقرا التعليقات تلاقي خلاف بين فريقين كبير، فريق يقول لك لا ازاي هو الريفت افضل، وفريق يقول لك يعني هو ما فيش خلاف اصلا. فبتلاقي الموضوع كبير وكل جهه تحمست يعني في خلاف. فبعد يعني لما لقيت الموضوع منتشر يعني بحثت كده بحث صغير فتوصلت للتالي. الناس هنا عباره عن فريقين. الفريق الاول هو شغال بيم، الانفايرمنت اللي هو فيها عباره عن بيم، يعني لازم يسلم بيم، يشتغل 4 دي، بيشتغل 3 دي 5 دي، بيسلم بيعمل كولابوريشن وبيسوي كوردينيشن، فكل شيء بيم هنا. فبالتالي السؤال هنا مش منطقي بالنسبه له ان الاوتوكاد، وان كان زي ما انت عارف ان اصلا الاوتوكاد حسب الكود المصري ان هو ديليفربلز اوتوكاد. فيعني كل ستيج فيها اوتوكاد، يعني انت بتسلم الستيج من ضمن الفايلات بتسلم فايلات اوتوكاد، فبالتالي مفيش تعارض. الجهه الثانيه او الاشخاص الاخرين هم اشخاص المجتهدين، اللي هو مش يعني مفيش حاجه بتجبره على الريفت، هو مش شغال بيم، هو شغال سمع عن البيم كتول او كاداه جديده بتساعد في الشغل، فبالتالي ليه لا نستخدمها وخلاص. فبالتالي مفيش حاجه هنا بتجبره. فهنا عايز اقول لك الجهه ديت او الاشخاص اللي هم سواء مكاتب او شخص مجتهد فردي عايز يحسن او يطور من نفسه فاشتغل ريفت، الموضوع هنا مفيش تعارض. النصيحه انا اقدر اقولها لك انك انت الاول اشتغل ريفت، اعمل موديلنج 3 دي ريفت، اوصل لاخر مرحله تقدر توصلها، تحس انك انت بقيت بطيء، خلاص اكسبورت الاوتوكاد وكمل شغلك اوتوكاد. يعني كونكريت دايمنشن والاشياء دي خلاص خليها على الريفت، لان انت لما تعمل سكاشن او اشياء اخرى هيساعدك فيها اوتوماتيك لما تغير في مكان. وصلت للديتيل اللي هي الدقيقه، خلاص اعمل اكسبورت للاوتوكاد وكمل اوتوكاد، مفيش عندك مشكله. فبالتالي انت ما تعملش تعارض بين الاثنين، لان هم شركه واحده في الاخر، مفيش شركه بتعمل برنامجين متعارضين. هو في الاخر الاسهل ليك طالما مفيش بيم، مفيش حاجه بتجبرك بيم، خلاص اشتغل ريفت الاول ووصل لمرحله اقصى مرحله توصلها. وان كان المشاريع الصغيره انصحك تعملها ريفت فروم اي تو زي. وصلت لمرحله انك خلاص حاسس انك تقيل والموضوع اتاخر والناس هتبدا تزعل منك في التاخير، خلاص اكسبورت اوتوكاد وكمل اوتوكاد، الموضوع في منتهى البساطه، بالتالي مفيش مشكله. وديت من وجهه نظري افضل يعني حل للموضوع اللي هو خلاف او غيره. الموضوع الثاني موضوع المباني، تنفيذ المباني. زي ما احنا عارفين ان احنا لما نيجي ننفذ المباني اللي هي الطوب يعني او البلوك، بنبدا بحاجه اسمها القد. القد ده عباره عن ايه؟ ان احنا بنعمل اول مدماك او اول سطر، وبالتالي تاخد مقاس الاوضه وتربعها، وبعدين تربعها يعني تعمل الزوايا القايمه بتاعه الاوضه وتطلع الاضلاع متوازيه وكده. المقاسات اللي هي بتربع بيها دي بتاخدها طبعا من المخططات، وهي غالبا بتكون مخططات المعماريه. لما بنستخدم الريفت في مشكله بسيطه عايزك تاخد بالك منها، وهي انك تيجي مثلا على اللي قدامنا ده معماري كويس، وتلاقي مثلا واحد مديك شوب دروينج مثلا بالشكل اللي قدامك ده. احنا عارفين ان احنا عندنا في المخططات الانشائيه الحيطان المعماري ما بتبانش، وبالتالي الراجل اللي بينفذ بياخد الحيطان من المعماري. احنا مثلا في الدور الثاني زي ما هو موجود هنا، تلاقي الشوب دروينج جاي لك زي اللوحه اللي قصادك دي. طيب الراجل اللي في الموقع بيعمل ايه؟ ما حدش بيطلع لك غالبا، يعني ما حدش بيطلع لك اكسات ويبني عليها بعد القواعد والرقاب الاعمده والارض عموما. فاحنا هنا مثلا في الدور الثاني هو مثلا يجيب لك اول اكس زي ما انت شايف كده، وتلاقي المعماري عامل لك الايه او الشوب دروينج عامل لك الكلام ده. يجي الراجل اللي بينفذ ياخد المقاس ده ويشتغل عشان يربع الاوضه 5 متر مش عارف 95 و7 متر 30 مش عارف ايه. طيب المشكله هنا فين؟ المشكله انت لما بتشتغل ريفت في مشكله بتبقى عندك، وهي سماكه الجدار. انت هنا كمعماري لو فتحت الجدار ده مثلا وشفت الخواص بتاعته، هتلاقي انت كمعماري عامل ان الكور بتاعه مباني، وعندك هنا بلاستر محاره، وعندك الجدار عندك 20 سنتي اللي هو الكور اللي هو او وات ايفر، يعني كل بلد الجدران بتختلف، مصر فيها 12 وفيها 24 والسعوديه فيها 20 وعندك المحاره 2 سنتي ونص او 2 سنتي، غالبا بتبقى 2 سنتي ونص، فهو بيحط لك كده. طيب الريفت لما يجي بيرسم لك الحيطه كامله، هو حاطط لك الحيطه دلوقتي كام؟ هتلاقيه راسمها لك 25 سنتي، لانه عامل 20 بلس ال 5 سنتي اللي هم بتوع المحاره. انت لما بتيجي تنفذ ما بتمحرش الاول، انت بتخلص المباني وبعدين بتمحر او بتليس. فبالتالي انت لما تاخد المقاسات هتاخد المقاسات غلط، هتاخد المقاس ده، وبالتالي تيجي توصل تخلص تلاقي في الاخر عندك فروقات في المباني واصبح عندك مشكله.
فتيك كير من المقاسات دي. المقاسات ديت فيها سم قاتل زي ما بيقولوا، او يا اللي بتعمل شوب دروينج خلي بالك الناس مش ناقصه مشاكل، احنا مش ناقصين اساسا، فيعني ما تجيش تخلي الموضوع صعب على الراجل اللي بينفذ. الحل ايه؟ الحل انك انت تاخد بالك من الحكايه ديت وتحلها بمنتهى البساطه. وهي ازاي؟ لما تيجي تعمل شوب دروينج اول حاجه اشتغل على فاين او ميديوم بحيث يظهر معاك الايه السماكه دي. هنا عندك حل من الاثنين. الحل الصعب وهو ان سعادتك تاخد المقاسات، تتاكد انك انت، هو طبعا هنا طلع لك تفاصيل الحيطان، يعني اداك اللي هنا سماكه الايه المحاره او الياس. فانت هتبدا تعمل دايمنشن من تك على تاب لغايه ما توصل للكور وتكمل لغايه الكور التاني وهكذا. المقاس اصبح عندك كام؟ 6 متر، في حين الاول كان كام؟ 95 5 سم. تخيل بقى 5 سم في كل غرفه او كل اوضه، هتجمع معاك في الاخر وتعمل لك مشكله. فتكير يا اما تعمل الحل الصعب ده وتقعد تزعج نفسك وتزعج اللي شغالين حواليك، او انك انت تاخد الحل بتاعنا البسيط. حلو. وهو ايه؟ بمنتهى البساطه تك على في روح على وولز، تمام، واقول له نون كور لاي اوت شيلها. يعني ايه نون كور لاي اوت؟ يعني انت بتقول له بمنتهى البساطه شيل اي حاجه ملهاش علاقه بالكور. هتلاقي البيان هنا عمل ايه؟ اوتوماتيك شال لك الايه المحاره او الياس. فانت تشيل الدايمنشن ده واصبح عندك المكان جاهز على الكور فقط، فتقدر تعمل الراجل شوب دروينج سريع وانت مرتاح البال والضمير. فتعمله الدايمنشن خلاص، خد من وش الحيطه والدنيا هتمشي معاك تمام، وتخلص مقاساتك وتمشي وانت زي الفل. وموضوع تريك بسيط بس يعني في ناس كتير بتقع فيه، وتلاقي الراجل بتاع الموقع يعني دبس في الاخر واصبح عنده فروقات. الموضوع الثالث وهو موضوع حدود البلاطه الخارجيه او الداير الخارجي. زي ما احنا عارفين ان احنا لما بيجي ننفذ المباني اذا ما فيش بروزات فالواجهه كلها بتبقى على يعني وش واحد. بالتالي المحاره لما بنخلص المباني كلها بنتمحر، يعمل السقاله زي ما انت شايف في الصوره كده ويبتدي ايه يمحر الياسه كلها او المحاره كلها. طيب لما احنا بنشتغل ريفيت الحيطه في المعماري زي ما احنا قلنا ان هي بتبقى شامله موضوع تخانه الياس، فبالتالي المفروض موضوع الموديل لازم يكون اقرب ما يكون زي ما انت بتنفذ عشان يسهل عليك في الفور دي بعد كده والفيفث دي، وان كان الموضوع المحاره حتى الان صعب تعمله 4 دي. فخلينا نشوف نكلم الموديل ازاي زي التنفيذ اكبر قدر ممكن. فزي ما انت شايف كده الواجهه عندنا في الريفت مرسومه ازاي. هتلاقي ان الحيطان الخارجيه وهتلاقي البلاطه باينه ظاهره معانا، مع ان في الواقع مش كده. الواقع ان المحاره الخارجيه بتبقى واخده مبنى من فوق لتحت، فالكلام ده مبقاش موجود. طيب ايه احسن طريقه؟ في ناس كتير بتعملها صح او كشكل بيكون صح، لكن بيبقى في مشكله في الكميات او غيره. فخلينا نشوف هنعملها ازاي. ندخل مثلا على السكند فلور ونشوف حدود البلاطه. هنا الخطا الشائع برضو انك بترسم حدود البلاطه على حدود الحيطه الخارجيه، مع ان برضو لو عملنا الموضوع فاين هتلاقي ان في هنا محاره، فما ينفعش البلاطه توصل لغايه بعد المحاره. البلاطه اخرها حد الحيطه، بعد كده المحاره دي بتبقى واخده المبنى من فوق لتحت، ملهاش علاقه بالايه بالبلاطه. فتذكر من النقطه دي، ترسم البلاطه اعمل edit boundary، بعدين خلي البلاطه على الحيطه نفسها كبلوك مش كمحاره او الياس، وتعملها align، تعمل على الخط ده كده تقول له select. هنا احنا البلاطه اصبحت على البلوك مش على الياس او المحاره. خلينا نرسم سيكشن ونشوف نحل المشكله دي ازاي. نرسم السيكشن ده تظبطه كده، افتحه، خلي السكيل عندك 1:50 أو 1:25، وخلي دوت عبارة عن فاين أو ميديوم. نروح على البلاطة، شوف احنا البلاطة دلوقتي ايه المحارة اوكي مكملة، ويستحسن او هو very recommended انك انت الحيطة تبني الحيطة دور بدور عشان الكميات بعد كده تطلع لك مظبوطة، ما ترسمش الحيطة من فوق لتحت، بالتالي هيبقى في اوفرلاب مع البلاطة، لأن البلاطة هي اللي شايلة الحيطة، فما ينفعش الحيطة ترسمها لي جوه والبلاطة والحيطة هي اللي مكملة، ده مش منطقي، وإن بتاع الإنشائي هيرسم لك البلاطة كده. المهم عندنا ان يكون حد البلاطه هو مع حد الايه البلوك، تمام. طيب عشان نحل مشكله الجاب الموجود ده ويطلع معانا موضوع اللي انا رسمته بنفس السيكونس اللي انا هنفذ بيه في الموقع، ما يبقاش فيه خلاف بين الاثنين، ما يبقاش انا عامل حاجات بطريقه معينه والموقع بيمشي بطريقه معينه، لا خلي الموديل بتاعك يحاكي الموقع، تمام.
فهنا اتأكد بس ان parts visibility وتقول له هنا show parts، قول له apply. هتلاحظ ايه ان هو الحيطة اصبحت اجزائها باينة، كل جزء باين. فكل الموضوع انك انت تتعلم على المحارة او الياسة وتسحبها لفوق كده، انت غطيت الجاب ده، وتعلم على دي وتسحبها لفوق. تمام كده عشان نغطي الجاب اللي موجود كل واحدة كده. طيب عايزين بقى نروح لل 3D ونشوف هل الموضوع اتحسن هناك ولا لا. طبعا هنروح هنلاقي الموضوع لسه ما اتحسنش، هتلاقي نفس الفراغات لسه موجودة. طيب ما احنا عملناها خلاص ولازم، لا هنا خلي بالك البارس فيزابيليتي تأكد ان هي اصبحت شو بارس عشان تغطي معاك الجزء ده. طيب الجزء ده ماله؟ ممكن يكون معلمناهوش، فتعلم عليه وتسحبه لتحت وكده خلاص كده المحارة عندنا اصبحت مغطية الواجهة كاملة. وممكن برضو حل اخر انك تاخد المحارة من فوق لتحت، لو انت الخطوط ديت يعني ما راحتش معاك وانت بتعمل ريندر، ممكن تاخدها من فوق لتحت. وان كنت لا افضل كده سيبها كل دور بدوره عشان الكميات تطلع معاك ايه مظبوطه. وبكده نكون وصلنا لنهايه الفيديو بتاع النهارده. اتمنى يكون يعني كان فيه معلومه مفيده، واذا كان عجبك الفيديو اتمنى تعمل سبسكرايب للقناه ولايك عشان نعمل فيديوهات تانية. شكرا.